يعني انه في شيء مهم بده يصير هون. ايه نعم، في وزير بده يظهر اعلامية من هذا المبنى. يعني حدث مهم لنوصلي له. ايه صلي منيح. مرحبا. اهلا وهس، وخذوا وضع الاستعداد، في وزير بده يظهر اعلامية من هذا المبنى من هون؟ ايه نعم، عجبك؟ يا لطيف يا لطيف. شو عم بيصير هون؟ شو في بعتوا ورا الاعلام؟ شو بدي خبرك؟ في وزير بده يظهر اعلامية من هذا المبنى؟ ايه نعم. اجوا اجوا، تخبوا تخبوا تخبوا، ولك تخبوا. اهلا معالي الوزير. لوين حبيبتي بتحبي نظهر؟ انت قرر، بس المهم نظهر سوا. بتحبي ناخذ drink شي مطرح او بناكل fruits de mer؟ ما بعرف ما بعرف، مش مهم، مهم نظهر. طربق قلبي بهالمكتب، شغل شغل شغل. افت. سيد تمام. نعم معالي الوزير. نجيب السيارة وتعال. حاضر معالي الوزير. رح نظهر على مطعم طلياني. مش مهم، بس المهم تظهرني. صوروا صوروا، ما في وزير رفاقته الا ما كان يظهر. يا ماما.